Je m'appelle Sarah, j'aime la France, hard luck. زعلانة ليش؟ لأنه فرنسا خسرت. أنا زعلانة بس مبسوطة لإلها. بحب فرنسا يعني عشاني بعرف أحكي فرنسي يعني. أنا فرنسا بس عادي مبسوطة. مبروك للأرجنتين، مبروك لكل حدا شجعنا. مبسوطة كثير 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 كثير. بشجع الأرجنتين وكثير انبسطت إنها فازت. أنا أرجنتين عشان هيك كثير حلوة. أرجنتيني أصلي برقصوا تانجو. إيه أو برقصوا تانجو. إيه أو أرجنتيني أصلي برقصوا تانجو.